إعادة نصب الخيم اللي حرقها الشغب أمس. البصرة حاليا بأمس الحاجة للتبرعات والدعم، لا تقصرون بمشاركة الفيديو. محتاجين تبرعاتكم، أكل أو ملابس أو أي شيء.